النهارده هنتكلم عن سهم بريميوم هيلث كير جروب. سهم مثير للجدل في البورصة المصرية. ناس شايفاه فرصة ضخمة وناس تانية شايفاه مغامرة فيها مخاطرة عالية. تعال نحللها بالعقل والأرقام. السهم حاليا بيتداول عند حوالي 76 مليم تقريبا. بس الأهم مش السعر الحالي، الأهم احنا رايحين على فين خلال ال5 سنين الجاية. أولا، الشركة أعلنت عن نمو أرباح حوالي 62% السنة اللي فاتت، وعندهم خطة توسعية كبيرة في مصر والكويت، واستحواذات على شركات ومعامل جديدة. كل ده بيدي انطباع إن في رؤية توسع قوية، لكن في نفس الوقت في زيادة رأس مال ضخمة ممكن تأثر على ربحية السهم لو النمو ما كملش بنفس المعدل. خلينا نشوف الثلاث سيناريوهات اللي رسمناها. في السيناريو المتفائل، لو الشركة نجحت في التوسعات ونمت أرباحها بنسبة 40% سنوياً، السهم ممكن يوصل لحوالي 41 قرشاً، يعني أكثر من 5 أضعاف السعر الحالي. في السيناريو المتوازن، لو النمو كان معتدل في حدود 25% سنوياً، السهم ممكن يبقى حوالي 23 قرشاً بعد 5 سنوات، وده يعني 3 أضعاف الاستثمار تقريباً. أما في السيناريو المتشائم، لو الشركة واجهت مشاكل في التنفيذ أو حصل ضغط تنظيمي، السعر ممكن ينزل لحوالي 4.5 قرش، يعني خسارة تقريبا 40% من القيمة الحالية. الخلاصة، سهم بريميوم هيلث كير فيه فرصة كبيرة، بس كمان فيه مخاطرة كبيرة. لو ناوي تستثمر فيه، خليك فاهم إن ده مش سهم مضاربة قصيرة، ده استثمار محتاج نفس طويل ورؤية واضحة، والقرار في الآخر دايما راجع لعقلك وتحملك للمخاطرة. لو عجبك التحليل ما تنساش تدعم الفيديو بلايك وتشترك علشان توصلك التحليلات الجاية. سلام.